الصبح بدا الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته الله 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 بشريعته كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم بشريعته الله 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 أزكى النسب على الحسب كل العرب في خدمته شعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته شعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته الله